سلام فتوات تختتلت حميتي بشانل لومي إلى تحدى ور حدا قلتشحن 26 حدش عمتيو بزغا نخلاتكم سدرا بيت حميتي بشانل رحس حدش عمتي ورالكم عمت السلام عمت فغري عمت متحقوق في ورالكم زعم زيا مسدرهم قز ترى إلى ورالكم ناولكم أما دبات يجمر الله نخيت مدبنا نجمر نايك اديداس قال مخدان سالباجو خاتخدم غون نسيت سرامي اسكاس اسلس عيدكسنيا ازي شجاره دغوسو تدمركوس كلتا ماكينه يغز እዝን ካልኦን ትሕዝቶ ዘለዎም ከብድኻ ዘቕስሉ ቪድዮታት ናይ ሎሚ መደባት ሓሜት ዩቲብ ቻናል እዮም ክሳብ መወዳእታ ክትከታተሉኒ ብኽብሪ ዕድመኩም እዛ ቪድዮ ቅድሚ ምርኣይኩም ላይክ ግበሩ ዌልካም ኢልኩም ኮመንት ጻሕፉ ሼር በልዎ ሰብስክራይብ ከም ዝገበርኩም ከዓ ኣረጋግጹ ጋይስ እዛ ትሪእዋ ዘለኹም ሽኮሪና ሓፍትና ናይጀርያ ይጥሙትን ኣለዉ በጃኹም ተኸናኸኑኒ ናብ ናይጀርያ ከይድ እናበለት ሓንቲ ቪድዮ ሰሪሓላ እታ ቪድዮ ረኣይዋሞ ሕቡሽ ኣብ ኮመንት እንታይ ከም ዝበልዋ ብሓደ ክንርኢና ሓዲኡ ግበራ ዘቆልዓ ናይጀርያ ከይድ በዘይንሱ ይፃናፀንዋ ኣለዉ ንገሩለይ أبصحلي تخيد بعلي ناي ترانسبورتيشن كفيلة خسد أيوة هذا جدا أناس كلت خمزية مسموقش شو ما أفكرني أنت يقدش الناي أبو أجن غلا صدر أمبر نحنا رنسنتينا هذا جدا حفتنا زفلتو نيجيريا لو كما سألكيدو بعلم زرخون نبيه الناس بعلها خاتم سألت الرحوس حدش عمت يقبرلكي ناب حبشنا تملس يقبرك امين زياس كتحلف زي ولا مرة نمن نمفر راح يزخون زلو زي تخدي من راح يزكل الجوبا مسي ويكا كامبالا نرخب واتساب سدد لي ويكا ايميل ولا زحونا نسخك وتحش ولي قدافي انت نيجيريا الكاخ انا الله عواتك نبي مسكتنا انا نيجيريا تفدخ اذا حونا تحولوا تبزحوا لكم لعلتي حوالي كران تخدنو لعلت حوالي ጫማ ትረግጹ ስለዚ አገባ ጎሪ ሎ ሓንቲ ቪድዮ ሰሪሕ ለማሎ ተሐዋሎ እንታይ ክብሉም ታቪድዮ ራይዋሞ ኮሜንት ከም በልኩም ስደተኛ ኾንካ ኣብ አፍሪካ ክትገብሮም ደብልካ ነገራት ናይክ አዲዳስ ገለ መኽዳን ሳልባጆ ከተኸደ ናይ ምንታይ ሓው ካብዚ መግዝእ ጓንተ ሲኑ ካልሱ መሊሱ ብኢዱ ስራሓ ኸይዳሎ ድስኻ ናይክ አዲዳስ እንዳበልካ ተሓጽበልካ ክዳን ስንክተልካ ትውሉለልካ ገዛ ገለ ስራሕተኛ ትገብር ቀዳማይ ክልተ ክዳን ትገዛ ሓንቲ ክትረስሕ ካላት ሓንቲ ሓጽባ ተወድያ ካላይ ካሜራማን ሒዝካ ናብ መናፈሻ ኸይድካ ክትሰኣል ገለ ምን ይኻስኻ ካይሊ ጄና ክሪስቲያኖ ሮናልዶ ምን ይኻስኻ ገና ኣብ ማዕኮራ ዓወት ደለኻ ተረዲካ ኣብ ተታሕቲ ማዕኮራ ኢኻ ደለኻ ንዓወት ክትበፅሓስ ገና ክትፅዕር ኣለካ ናይ ምንታይ ናይ በደምፅኻ ይዓወት ኣብ ድብፅሕ ቀደም ብፅሕ ከም ናይ ቀደም ኣብ ኤርትራ ጆንሲና በዚ መስግ በረለይ ፌራሪ ካብ ድሕረይ ግበረለይ ኢልካ ተሳል ባህልና ተወድያ ታልሳይ ክንዲ መንደቕ ትኸውን ቴሌፎን ኣይተድለይካንያ ኖኪያ ካትሕዝ ኢምባስን ሓውላን መቐበሊ ጸሎትካ ጌርካ ገዛኻ ተኣቱ ብሰላም እትኻ ነታ ሓወይ ደኣ ሕማቕ ክትምህረለይ ደምስስ ሰበል ሪኤል ከለኹ ከይረኣያ ከሎ ኣውደ ኣመት ምድሪ ደሂንና ኸይውዕል ከይባዝሑ ነዚ ወዲ ነቕተሎ ናይ ኣፍሪካ ኣኸይዋልና ወዲ ሓራም ሓዋላይ ደው ከተብለለይ ከም ፈረስ ከምኡ ጌርካ እስከድሃሎም እምበር ዓይኑ ውጣዮም ዝድሃሉ ይኮኑ እዚኦም ተሓዋላይ ዓይኑ ውጠኒ ጁዕ ንስኻስ ጎረቤተይ ከማን ክትከውን ይብል ከን
مش حويسي هو أملاخ أوصيني أنكو حوي يكون تمسجن أبي معري داي $100 يخان تسدركا ناي أوروبا خا أب معلتيوم $100 زأتوا سكت ترى إذا حجي بحوالة سميمو ولا زبلو زلو أيردون زلو محرت يورد اللمبر بعلوم يم كاب أوروبا مريسم مزمصو برغرو كال جزيم قريفة من لندن زي سلاتو برغرو اليوم سقيل كاتر يسدد تحول زي تخيف رأى منك خيف السخاء نوكا حاز حنت خدان تأخلوم يا مس نفسهم حاسبهم أب نفسهم ينكسوا الله نسخة نايقوان تقريفك ولا نايبابور زي تسئن سقيل كاتر يسرد لبيا خلخا زقور كل كات صلتك رسعك يا ريخا حجم ساعتها رسعك كان اسر كتير هو الزتري وزن لهم قزري 17,520 ساكت قزر خي مثلكم 17,520 $. ناي 4 عمت حدا حونا ناي شجار السحابي اسكت فيديو رايوامو بزي شجار السحابوت جنزبي اكيبه الزهونير انتي مغزاني يدو صبصاب غيرنا له نخيت ازي شجار دغوزو تدمركوس كلتا ماكينه يغز ما يبعك مزين اليوم أب عمد 10 دخلت وارح له 10 دخلت وارح بمحلتا تدمير كينغا كندي يخونا له 365 يخونا له بيجي بني أوروبا هم كيرين أوروبا شجارة 10 دخلت أشياء الله 365 زربع 10 دخلت نقبع 400 حنقلة أوكي شجارة كابز سعبا مجزاء كابز جيب نقرقعة 4 عامات كير له زربحو 4 عامات يقبع أو أيوة كل غا اسم تسعب دلها وقارصو دخلنا تبي اسم يتعطل دلها أنا زقر مني أتم زي سحبو 10,520 سي أبيلو أبيلو أنا زقر منجن مستم زي سحبوسي معر محانمي كلهم دخاتاتي ما أنا رأى أنت يكون مكينة زي جزاخو كلنا نتشجر الله خبرتي تبيل كتري سحابيتهم عركي الله شجرة يسحبني صبغ سراح له يقداس 10,520 $. يقولون مكيناون يقولون أبي كيدين زول أبنك أمي تقول صوم 4 ولا زي نقرف لنا دمر رسك حسابنا خمفلت انتي كلت مكينة را عمت مر مكينة مقاير كان يركن أنس أتزبزح معلتات تسقع يا السحب ويا خاسي سمونا ناتكا زي كون زت حساسب نزلو أنس انتي كويني خساب حجي مكينة زي جزا أخوه إذا تحساسب نزل ولا تم زين السحب كوي جزانا أبي رأي أتولخ مالتي أنا هذا نسخة أبشجرات في خيو ناتيك أبي كيدو 10,000 حجوكو إذن زي سحبة أوالد كذب لا يسألني أب مريسينا نتفوزلنا
سامعته ودو مدست جورا يا أخي أنس تهفتمنا إلى نفكاري أقدي فيو جن مسجد فاس ولا أنا عيكري في النهاية حمد الله الرأي كده أزال أي كاب هبت في كافت أي كاب سوي زيرو نعم عبدو كاني رزمان لك واقع حسر زبالة مكينة أنت زي جزء أخا متت جزء أشال تكبر حدا ودي شجارة قريفو ناي شجارة جنزب سبسيبو مكينة جزيوم أبسو منكا تجمت إلو ميتو حجس انتي تحيشت ولا خبزي أسي صيلك سحبت ملكة هلا سحبت ريت ملكة مسحب الشيء تسحق انت لهم نزا فيديو لايك جوروا نزا channel حدثت زهونكم كا سبسكرايب جورو نخيط مدبنا نقصل سلام مساخم زلخو حوهم علم لخوي كومنتاتوري حجوين كم تلمد حنت كيف زلوا فيديو حيزلكم مسي لخو تا فيديو مرايوه كومنت كم ببالكم وانا نسيت السرامي اسكاس على الثلاثة عيدكسنا كتحسب بزح تنقلات عيدكسنا وانا نسيت الساعة الثلاثة عيدكس نفسكم وواديكم هيتدقسوا لناكم كابتي استمكرنا له ديو كابتي زنببنا يو ابز تيسا كوليجي خيدنا دنا قلمره وانا نسيت عيدكسنا زدقسات مسيلكا خمس غيركا ايفتنا تريقا يدلا عيدكسنا ترك تبلك تقيلا جنس انا مصاي سلتحسب بزحات حواتنا تسفيركم يوم دلهم انا ودي مالت ديو قلطي فزرقس كم درو كيلو كهانه ودي ምናልባት حقي انا كمان تماهيريه اب سايكولوجي بارت 6 بيج 35 انا سرام داي سرامن بقصاي زفلط بتاخلا اذني اخذ قدامش قالنا انچوان حنتين ابليتي ابكترين زفلله كوفلنا هنحضر جميرنا لنا سلاخ مرحينا دقساني لكم جان انا سي يفلطن يدحن قطرها ما نيدقسن دولكم حضروا بلو كم فرس زيت دقساتنا والد امو نحناها كساب سلستن ربعن كنصن كساب ساعة سلسته دقسات هونن ربع ساعات بدحرينا دقس تيرام أبلبنا يحضر رمبر نحناس لبنا وديقنا انا ندقس نيرنا كم زي تدقس سلا زي دقس يفليتو حالوا قصل زغنا هيوتي زنبر بورد اذا ناتيسي بط ياتبل ولا خاي تدررت بط ياتدق ادلني خساره ازي اخ امو ساعه 3 خمان كدقس مدب يبلان ورديا ناي كلن دقن استي امباركس فتوات تخاتل تحميت تيب channel نلوم زدالخم مدبات اذا مستعذبكم ميم نيرم عجيبكم انت زناقيعكم تكونوا تسفا يقبر امباركس نلومي زسحقتكم دس زبلتكم كومنت اب كومنت صحفو دس زبلتكم كومنت اب كومنت صحفو سسنايو